السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. وشكرا للبنات اللي دخلوا عندي جداد، شكرا على الدعم ديالكم. المهم البنات، ان شاء الله اليوم غادي نخدم معكم واحد رسمه جديده خفيفه، تقدروا ديروها في الجلالب او لا ديروها في بيجامه. المهم البنات، نتوما خديت هاد الحرير مبروم على 4 شعرات، والكروشي دائما نمره 12. البنات غادي نديرو واحد الغرزه تاع الحشو كبدايه. كل وحده دير الطريقه باش كتخدم. بعد نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 سلسله البنات اللي درت. كما كتشوفوا معايا 13 سلسله. وغادي نشد في هذه باش نعلمها. ندير 1 2 3 4 5، نزيد 6 ديال السلسلات، وغندور الخيط على الكروشي وغنجي لهاديك اللي علمت، ديك السلسله 13 اللي علمت، نخدم فوق منها عمود، وغنجي السلسله اللي حداها حتى هي نخدم فوق منها عمود. كلهم السلاسل غنخدم فوق منهم عمود غير بشويه حتى يكون شويه من السلاسل تخدمي عليهم شويه صعبين. كل سلسله نديرو 13 عمود حتى هما. والبنات انا غادي نكمل ونرجع باش بلا ما نطول عليكم بزاف. يعني البنات من بعد ما خدمت 13 عمود ندير تاني 1 2 3 4 5 6 ديال السلاسل. غندورو خيط على الكروشي هما البنات، دوروا الخيط على الكروشي اول عمود بالضبط كنخدموا عليه. خدرنا هذوك السلاسل نديرو عمود، نجيو العمود الثاني نخدموه، العمود الثالث، الرابع، خامس. إذا خدمت 5 ديال الأعمدة غادي ندير 1 2 3 ديال السلاسل، وغندور الخيط على الكروشي. غنفوت هاد العمود ما غنخدمش فيه، نخدم في الثاني، نخدم فيه عمود وما تنخرجوش كامل البنات. كنعاود ندور كنخدم العمود الثاني حتى هو ما تنخرجوش، نخدم في نفس المكان 3 ديال الاعمده وما كنخرجهمش كاملين، هما تيبقاو كلهم فوق الكروشي. ومن بعد كندير نخرجهم دقه واحده. وغادي ندير ثاني 1
جوج 3 ديال السلاسل. غادي نفوت تاني هاد العمود ما نخدموش الاول وغادي نخدم في الثاني. ندير 1 جوج 3 4 5. 1 جوج 3 4 5 6. نتوما البنات غادي نخدم تاني في نفس العمود. غادي نخدم عمود الاول العمود الثاني. كندير 1 جوج 3 ديال السلاسل. البنات 3 ديال السلاسل وغندور خيط الكروشي وغادي نرجع لهذا العمود نيت هنا. هانتوما كما كتشوفوا معايا في هذا المكان غادي نخدم عمود ما تنخرجوش وغادي نخدم العمود الثاني ما تنخرجوش كامل وكنخرجوا في الاخير ندير واحد الغرزه تاع الحشو وكنجي لهاد السلاسل هادو هنا غندير واحد الغرزه ديال الحشو هكا وغنجي من وسط هاد 3 الاعمده غادي نكون غرزه حشو وغنجيو البنات تاني لهاد السلاسل هادوني حتى هما نقدموا فيهم غرزه ديال الحشو. غندير 1 جوج 3 وغادي نرجع لهاد الغرزه الحشو بحال هكا نخدم فيها يعني عمود ما نخرجوش كامل العمود الثاني ما نخرجوش بحال هكا يوليو عندنا 3 فوق كروشي كنخرجوهم هاد الغرزه تاع الحشو باش نسدوهم بحال هاد الطريقه. نتوما البنات كيفاش كتبان لكم وغادي نجي نخدم جوج اعمده اللي عندي في الاخر. العمود الاول صح والعمود الثاني ندير 1 جوج عفوا 1 جوج 3 4 5 6. من البنات هذوك 6 ديال السلاسل كيكونوا ثم البنات ثاني ملي درت هاد 3 ديال 6 السلاسل نجي نضرب في هاد العمود ندير العمود الاول ونخدم في العمود الثاني عمود ندير 1 جوج 3 ديال السلاسل 4 5 6 وغادي نجي نتوما البنات كما كتشوفوا معايا ما غنخدمش فوق هاد الاعمده غنجي لهاديك غرزه الحشو غندير فيها غرزه حشو وغرزه حشو في اللي في الوسط كاينه وحده هنا في الوسط بلا كونا 3 ودابا غادي نخدمو 3 وكاينه هذه اللي هنايا في الجنب
هما خدمنا 3 الغرز ديال الحشو. ندير ثاني 1 2 3 4 5 6 ديال السلاسل. غندير 2 اعمده اللي عندي في الاخير غنخدمهم. غادي نخدمهم البنات ونعاود نرجع لكم. هانتوما البنات من بعد ما درت خدمت غنرجع ثاني نخدم هاد العمود الاول والعمود اللي حداه ثاني، وغنخدم فوق هاد السلاسل هادو. العمود الاول الثاني العمود الثالث اللي تكونوا عندنا ثاني 5 ديال الاعمده في الصف هذا هكا. بحال رجعنا درنا هذا الصف اللي قبل هو 2 4 5 تعاودي ترجعي لنفس العدد اللي درتي في الاول. ديروا 1 2 3 السلاسل. غندور الخيط على الكروشي وغنجي نخلي هاد الغرزه الحشو ما نخدمش فيها، نجي اللي في الوسط نخدم فيها. نديروا العمود الاول ما نخرجوش كامل، العمود الثاني كنخرج غير المره الاولى، والعمود الثالث حتى هو كذلك باش كنخرجوا كلشي دقه واحده. ندير واحد الغرزه تحت الحشو باش يتسدوا نتوما البنات. ندير 1 2 3 وغادي نخدم ثاني هنا 5 الاعمده، 2 فوق الاعمده و3 فوق هاد السلاسل. غادي نحسبوا نشوفوا السلسله الثالثه فين جات. 1 2 الثالثه. ممكن تخدموهم فوق السلسله اولا تخدموهم على برا ديال السلسله. فوق السلسله راه غادي يتثبتوا كيبقاو زاقين ولا يصون. 2 3 صافي. نخدموا هاد الاعمده اللي بجوجهم هنا. نتوما البنات كيفاش كتجي، هي اللي كتجي بحال مكونه شي وريضه هنا في الوسط. 1 2 3 4 5 6. كنعاودو نسترجعوا 13 عمود اللي كانوا عندنا. غادي نبغيو نمشيو غير بالاعمده. غادي نجي للوسط ديال السلسله كانوا فيها 3 السلاسل، غنجي السلسله اللي في الوسط نضرب فيها عمود باش يجيكم الحساب هو هذاك. ما دخلش ليا الخيط كامل. بحال هكا. وغنجي فوق هاد الاعمده هادو 3 غنديرو فوق منهم حتى هما عمود. وغادي نديرو تاني هنا في الوسط ديال هاد السلاسل عمود.
ونخدمو هاد الخمسة الاخرين اللي بقاو لينا، ونخدمو هما البنات ونعاود نرجع ليهم. انا البنات من بعد ما كملت داك الصف كتعاودوا ترجعوا معاه بصف اخر كله غير اعمده 13 عمود، باش كنعاودوا نحلوا وريضه واحده اخرى. تيكونوا جوج صفوفه غير اعمده. باش ثاني غادي نديروا السطر الثاني اللي فيه 5 الاعمده من هنا و5 من هنا، وكيجيو 3 الوسط، كتبقى تجي وحده. دابا غادي نكمل هذا الصف ونخدم فيها واحد شويه ونعاود نرجع لكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. ها هي البنات الرشمه ديالنا من بعد ما خدمت فيها القياس هذا. هكا كتجي ما عريضاش بزاف، يكون فيها شي سنتيم ونص او لا جوج. كيجيو فيها هاد الوريضات الوسط هنا. ممكن انكم ديروا في وسط منهم العقيقات الا بغيتو، ولا تخليوها هكا سامبل. وندوروا على درس من الجناب، تجي بحال الشكل ديال تخبر الورد، غير هي في شكل اخر. هانتوما الاخوات جبت هذوك السلاسل اللي فيهم ستة السلاسل اللي كنت كندير في الجناب، درت عليهم هذا الدرس هذا ديال نصف عمود. غادي نجيو للبديه منين بدينا، حيت هنا ما كايناش عندنا دوك السلاسل. نديروا واحد الطريقه، يعني غادي نخدم غرز ديال الحشو فوق هاد السلاسل. هادشي الا بغيناهم يجيونا حتى هنايا لتحت. غندير 1 2 3 4 5 6 ديال السلاسل، وغادي نجي نشدها في هذا المكان بحال هكايا. نطلب واحد السلسله وندور الخدمه ديالي، وغادي نبدا نعمر بنصف عمود. كندور الخيط على الكروشي وكنخرج شي دقه واحده كنعمروهم. 3 4 5 6 7. وندير واحد الغرزه ديال الحشو، وغندير كذلك ثاني هنا غرز ديال الحشو حتى الراس. بحال هكا حتى لاخر وحده. ثاني 1 2 3 4 5 6، وغنجي نشدها مباشره حدا هذه السلسله، وغادي نبدا نعمر عليها باش نفينيو ديك البلاصه تاعي. البنات وغادي ندور عليها حتى لهنايا. ها هي البنات الرشمه ديالنا كيفاش كتجي بحال الطريقه هذه. ممكن ديروا الدرس هذاك عفوا العقيق في هذا الدرس هذا. ممكن ديروا شي حجيرات غير هنايا، حجيره صغيره وحده هنا وحده هنايا، وحده هنا هنا. ديروا حجر هذاك عقيق صغير في الدرس، اولا ديروا هنايا في هاد الفراغات هادو وما كيبانوا لكم هانتوما كيفاش كتجي، اولا تخليوها هكا سامبل. راه عطات منظر زوين، كتجي بحال الشكل ديال شي وريضه هنا في الوسط. نتمنى ان شاء الله هاد الموديل ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.